السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتكم ميري ديكور. دائما كنجيب لكم الجديد، ما تنساوش تدعموا هذه القناة بالاشتراك ديالكم و les likes و les commentaires باش تحفزونا اكثر واكثر نبارطاجيو معكم اخر مستجدات la décoration واخر الاثاث واخر الاثواب المغربية البلدية العصرية اللي مدخلينها حاليا. ان شاء الله غنبارطاجيو معكم دائما الجديد ديالنا. ما تنساوش تحفزونا وتشتركوا في القناة وتدعمونا ب les likes، ومرحبا بكم. نبدا معكم بهاد la vidéo هادي. هاد الفيديو هادي ان شاء الله حاولت نتكلم لكم على هاد الكافي هادي اللي دخلنا عليها، كيف كتشاهدوا بالاثاث ديالها بكل شيء ديالها. كيف كتشاهدوا هاد الكافي هادي كبيرة ما شاء الله، فيها deux étages، فيها l'étage الفوق وفيها التحت، يعني مفروق على جوج، فيها التيغاس وفيها في الوسط وعاد فيها يعني ال premier. كيف كتشاهدوا هاد الكافي هادي حاولنا نوزعوا لهم بالنسبة للكراسه كيفاش حطيناها لهم، بالنسبة les canapés، بالنسبة كل حاجة حاولنا نوزعوها في المكان المناسب اللي غادي تجيهم. بطبيعة الحال les couleurs ديال الالوان او لا tissu او لا كلشي كان من تحت الطلب ديال ال client ديالنا، فكان تحت الطلب les couleurs ديالو. حنا فقط كنساعدوهم كيفاش نوزعوا لهم مثلا كل حاجة في المكان المناسب ديالها، وكل حاجة يعني كنساعدوهم باش انه تطلع واحد ال résultat في الاخير اللي كتكون مرضية. ففريق ميري ديكور كيف كتشاهدوا دخلنا على هذا ال projet هذا، فكان متعب بالنسبة لنا، ولكن باش نوصلوا لهذا الارضاء هذا وباش نوصلوا لهذا ال finition الاخرى، هذا هو الاساس ديالنا. الحمد لله تمكنا اننا نرضيو الزبون ديالنا وحققنا ليه داكشي اللي بغى، لا بالنسبة لل finition لا بالنسبة la qualité اللي خدمنا ليه بها، فهذا هو الاساس ديالنا. فبالنسبه للموديل اللي خدمنا به les chaises وال canapé كان كامل matelassé. بالنسبة les chaises خدمناهم في le dos ديالهم كامل matelassé، وال face ايضا matelassé، فقط les accoudoirs اللي خليناهم simples والجلسه. ال canapé كذلك خدمناه بال rayé كامل، لا بالنسبة le dos ولا بالنسبة les accoudoirs، فكانوا كاملين ب rayé بال cordon. بالنسبة les couleurs ديال les pieds فبقينا في naturel على حسب la décoration اللي كاينه في le mur ب l'habillage en bois naturel اللي هي يعني في البيج، فقط اكتفينا ب les pieds كذلك في البيج، وهذه هي ال résultat ديالنا. ودائما ميري ديكور ما كتبخلش عليكم ب la décoration، وهي اللي كتزيدنا جمالية للمنازل ديالنا. la décoration مهمة حاليا، كتبدل لنا هذاك الفضاء كامل، كتغيرو كامل. كيف كتشاهدوا هذا الحائط كيفاش كان في الاول ديالو، هنا ميري ديكور دخلت على هذا ال chantier هذا كيف كتشاهدوه، دخلنا عليه ب la déco ديالو كاملة. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم هذا ال chantier هذا كيفاش كان في الاول وكيفاش رديناه. كيف كتشاهدوا هذا الحائط هذا ومع هاد l'entrée هادي حتى هي ايضا اللي غتكون عندها هنا واحد الجليسه moderne، غادي تحاول نسيباريوها ليها ما بين الباب ومع الجلسة. كيف كتشاهدوا هنايا كناخذوا العبارات ديال séparation، والزبونه ديالنا ايضا بغات دير واحد ال meuble chaussures في séparation ديالنا اللي تجمع فيها الاحذية في l'entrée ديال الباب. كيف كتشاهدوا غادي نوريكم ان شاء الله هادشي كيفاش خدمناه. فاقترحنا على la cliente ديالنا في هذا الحائط هذا باش دير زاج mélange ما بين le bois، لانه عندها في هذا الحائط هذا en face ليه صالون مغربي، درنا واحد ال rappel ديال le bois. كيف كتشاهدوا حتى هذا الموديل هذا كيطلع رائع جدا و tendance حاليا، تيكونوا اللي كيكونوا فيه des carreaux اللي كيكونوا كبار وداخل فيهم le bois. انا ان شاء الله غادي نوري لكم في الاخير كيفاش كيطلع. بالنسبة للخشب اللي خدمنا به فخدمنا ب le bois MDF effet noyer. بالنسبة للزاج كيف كنقول لكم دائما انا كنخدم ب la marque Saint-Gobain ديال l'Europe، ماشي ديال مصر وماشي ديال تركيا، ديال l'Europe هي اللي كتكون مزيانه، ما كتخليش هادوك les taches اللي كيخرجوا noires، وكتعطي vraiment l'effet ديال 3D، زائد كتعطي واحد la brillance اللي كتطلع لينا هذاك الحائط ديالنا جميل بزاف. ايضا حتى هاد séparation moucharabieh اللي طلعت ليها رائعة جدا، سيبارينا بها la cuisine américaine مع الصالون ال moderne اللي عندها في هاد la partie هادي. كيف كتشاهدوا اللي خدمناها بالعود ديال الشوك، طلعت رائعة ودرنا فيها la télé. هذه هي ال séparation ديالنا، وهذه هي la décoration اللي خدمناها في هاد ال chantier هذا. وغننتقل معكم لهذا ال projet هذا اللي كنخدموا فيه حاليا. دائما فريق مري ديكور كنخدموا بحيويه ونشاط كيف كتشاهدوا، باش في الاخير كطلع لنا واحد ال résultat رائعه. هذا ال projet هذا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم، حتى هي appartement خادمينها من الاول حتى الاخير. هنا كنخدموا la déco ديال l'appartement، ديال la chambre à coucher عفوا. بالنسبة لهاد la chambre à coucher، بغات la cliente ديالنا اننا دير في انها تخدمها ب l'habillage ديال le bois ونديروا ليها miroir ايضا. يعني في هذه الحالة كنخدموا لها الان ال commode اللي غتلصق suspendue في الحائط، زائد غادي تكون miroir وغيكون bardage من اليمين واليسار. بالنسبة لل tête de lit فخدمناه ليها بال bardage من اليمين واليسار، والوسط حاولنا كيف كتشاهدوا في la vidéo، والوسط حاولنا اننا نخدموا ليها ال poster اللي كيجي على شكل papier peint اللي كان تحت الطلب ديالها. بالنسبة لل poster اللي غنديروا ليها في الوسط، زائد le lit، زائد الاضاءه، زائد كل شيء. ان شاء الله على ما نكملوا هاد قريبا، غادي نكملوا في هاد la semaine ان شاء الله غنكملوا هاد ال projet وغادي نشارك معكم ال résultat ال final كيفاش طلع. بالنسبة غنتقلوا لهاد l'appartement ايضا، حتى هي الان قربنا نكملوها، حتى هي la décoration ديالها. دخلنا لهاد ال partie هادي في l'entrée، بغينا نخدموها ليها، بغات عفوا الزبونه ديالنا تخدمها ب miroir كيف كتشاهدوا الشكل ديالها. ولكن مازال ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم l'appartement كاملة كيفاش كملات. مازال لحد الان باقيين يعني في الخدمة ديالها. وبغات ايضا نخدموا ليها واحد la vitrine اللي كلها بالزاج وكلها بالاضاءة وشي حاجة اخر ما كاين، يعني vraiment vraiment 3D. بغاتنا نخدموا لها شي حاجة de top. فعلا la cliente ديالنا عشاقه وذواقه، وغنوريكم ان شاء الله ال résultat ال final كيفاش طلعت ليها l'appartement ديالها كلها في la décoration، لا بالنسبة la vitrine، لا بالنسبة l'habillage miroir، لا بالنسبة l'habillage en bois وال séparation اللي درنا ليها en bois. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. في الاخير هذه هي la décoration ديالنا كيفاش كنخدموها. حاولت نبارطاجي معكم les travaux منين كنكونوا خدامين. مرحبا بالجميع، مرحبا بالطلبيات ديالكم داخل وخارج المغرب، لا بالنسبة للفراش، لا بالنسبة للاثاث، لا بالنسبة للديكور، اي حاجة كندخلوا عليها من الاول حتى الاخير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون خفيف على الظل ديالكم، ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش تدعمونا والاشتراك و les likes، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.